الذي يسلك طريقة التمذهب على المذاهب الأربعة الطريقة الصحيحة فلا شك أنها طريقة تامة وطريقة صحيحة، وكذلك أيضا طريقة تعطي طالب العلم الأصول والفروع وأنه يتشرب مثل هذه المسائل تشربا صحيحا. أما بالنسبة للطريقة الثانية وهي طريقة الأخذ من الأصل وهي أخذ الدليل من الكتاب والسنة ثم النزول، نحن حينما نذكر هذه الطريقة ننبه على خطأ الطريقة التي بينهما، وهي أنهم يعتمدون على الأصل الكتاب والسنة ثم يتوقف ويرجع في ذلك إلى فهمه. هذه من الطرائق الخاطئة، بل لو تمذهب على مذهب من المذاهب الأربعة فإنه أقرب إلى الحق عند المتأخرين الذين ضعفوا من جهة اللغة والبلاغة ممن يعتمد على الدليل فقط لمجرد فهمه وهو في القرن الرابع عشر. لهذا نحن حينما نقسم هذه المدرستين نخرج المدرسة التي في النص التي تزعم التمسك بالكتاب والسنة وتريد أن تفهمها بلغتها الركيكة أو الضعيفة المنفكة عن اللسان. لهذا نقول المدرسة الثانية هي المدرسة التي تأخذ الدليل بفهم الصحابة ثم التابعين ثم أتباع التابعين، يتدرج في هذا يتجلى له الدليل. هذه فيها جملة من المنافع. من هذه المنافع أن تعطي الإنسان تهيبا وتعظيما للكتاب والسنة، منها تعظيما لخير القرون كما قال النبي في حديث عمران بن حسين في الصحيح، قال خير الناس قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. تعطي أيضا عدم التعصب. ومعنى عدم التعصب أن الإنسان حينما يعيش يأخذ الدليل ثم الصحابة ثم أتباع التابعين يمر على الأئمة الأربعة لا يتعصب لواحد منهم، وذلك أنه ما وافق الدليل معهم مر به وما خالف الدليل فإنه يتجاوزه. الذي يأخذ بطريقة عكسية، هذا أخذ من الأصل، الذي يأخذ بطريقة عكسية يبتدئ من المتأخرين من شيوخه من المدرسة الذي يأخذها. مثلا تجد أنه يبتدئ مثلا في شيخه في القرن الرابع عشر، إن تجاوز عرفت ما يقول شيخه ثم يتوقف. ومنهم من يقفز يأخذ قول الشيخ ثم يقفز إلى الإمام أحمد رحمه الله ثم يتوقف من ذلك ولا ينشط. ومنهم من يأخذ قول شيخه ثم يقفز إلى قول مذهبه كمالك والشافعي وأبي حنيفة والإمام أحمد ثم يأخذ الدليل، وكان بينهما فجوة هي فجوة القرون.